كبرات بصوت عزوز سوراوي سلامتا يغربولكم أبزي حزب إريترا بسنك هلو سرعات ولادن ولدن فتوتن مرخاب أبزي كقولوا درجة زبس حلو أوان مستم بهيوت زلو نايك آلسي بصوتي قص بقص كالراخب زي مخالي اندحزنني دمسيك اسمعكم دسي بلني كبرات بصوت تقادلتي تقادلو حرنة إريترا زلو بوليتيكاوي ودبات سلفتات محبرات زي قدس متأخخاب يخون محبر رخكب مفتعر نتيجبات سرعات كطفؤوز فتن مسوعتي حزب إريترا قال سي حزب إريترا تتقادلو حرنة إريترا العلات تقالو سلو زنبرت تيماتات على حرنة ديمقراسين فتحن معرنتن زي الزخاخرنان نمعواتو زي دفافئنا بالعلم خانو زي أكالات زي علامو كم عقمو نزي علاماتات مسراتن معواتن كوينو نتي نعد مجأقوان سرعات زنا وحزولو مبتتان حيلي تقاومو نمترنافن نمأكابن كسرح مسرتاوي علامو مخانو يأمن كابز حالفو بحبرة سباوي مداي من انتهى قروم استفل عليه مسوأة زخفلو كساب حجي بهيوتم زلو كم أكال تقمان تقادلتن ولادهم زوفو يهقراويانن عدمه زدفؤو مئلاي زسانو خم زلو وفلت كوينو إذا حايلي كقدس اللهم إمنتنايو كوم أدما إتي بجننتاوي قال ستاتن مسوأة ستاتن زقلس تاريخ حزب إريترا بسنكه اللو كنتات كيتفئن كيرسعن نزي قال ستات مسنادن معقابن هذا خفت علاماتاتو مخانو يأمن أما شرشا زي تواسأنا اللو بهلن لمدن ناي جبها مستي هقراوي علاماتاتنا تتحازس لزخونه زي تتقسع علاماتات كل دما نكبرتن حزبنان كسانتن سلامن لولاونت هاجرنان زرقاقس سلزخونه أب كله من حزبنا زكايدن فتات عوتن السالطون عدمان تعنان يهبكم أبتان فتوى هاجرنا نقبل وجزية دما دقم روحو قيكونان زي الألماوي زخرين كبرين نسوءاتنا بسايكم عبد الله حسن